ال ganache ديال الشكلاط بيض اللي غادي نغلف به الكيكه ديالي من على برا. المهم هنايا خديت انا بهذا الشكلاط هذا، يعني هذا ضروري هذا، يعني ما تخدموا باي شكلاط ولكن ما تخدموش بكالا، فهمتوا؟ يعني هذا تيجي مزيان، ولا chocolat riche، ولا بحال هذا ديال ماكاو تا هو زوين. المهم عندي هنايا عبرت، حيت هذه فيها شي شفتو فيها شي 825 غرام، زدت منها نص كيلو عبرتها هو. وعندي الكريم كنخدم بهادي ديال هولندا. المهم هنا عندي نص كيلو غادي نقطعها انا هنايا. وعندي هذا غنعبر منها 166 سميتو مليلتر، وغنسخنها مزيان وغنخويها على هاد الشوكولاط ديالي. فهمتوا دابا كيفاش؟ المهم عندي 500 غرام الشوكولاط بيض تكون نوعية جيدة. المهم وعندي هادي ديال هولندا كنخشيها 166 مليلتر، كنسخنها مزيان في الفران، قلت لكم كنسخنها مزيان في البوطه، وكنجيبها وكنخويها على هاد الشوكولاط ديالنا. وهاد الشوكولاط ديالنا باش يذوب لينا دغيا غادي نشدوه ونقطعوه بحال هكا. انا نبقى هكا نقطع الشوكولاط ديالي كامل وندير هادي ديالي تسخن صافي ونخويها عليها ونتلاقاو ديك الساعة باليمين. شفتوها هي كنقطعها كلها بحال هكا، حيت بهكا دغيا غادي تذوب معانا. ما خلينا هكا ما غاديش تذوب لينا دغيا. المهم انا نبقى هكا كنقطع هاد الشوكولاط ديالي كامل ونتلاقاو. المهم هنا عندي هذاك الشوكولاط شفتو ملي قطعتو كي ولا كله بحال هكا، بلاتي شوف اش تبان لكم، شفتو كله داير بحال هكا. وعندي ديك 166 مليلتر تاع la crème سخنتها مزيان، وغادي نجيبها ونخويها على هاد الشوكولاط بحال هكا صافي، ونحركها ونخليها راه غتذوب راسها. وهاد الكاناش باش زوين، هاد الكاناش هو تيبغي باش ضروري خصو يبات. شفتو ها هو دغيا كيذوب معنا الشوكولاط، كتبيتو حتى الصباح صافي. ملي كتبداو تمونطيو به الكيك كديروه فوق ال bain-marie وكيذوب، فهمتوا صافي. كتمونطيو به الحلوة ديالكم. انا هنايا غنزيد ليه شوية تاع اللون الابيض، هاد اللون خاص اللي خاص بالشوكولاط، حيت السيدة بغاتها بيضة على برا. صافي تنخليوها هكا حتى كتذوب معانا، وكنشدو شي film alimentaire وكنلصقوه معاها من التحت مزيان صافي، وكنديروها في الثلاجة حتى الغد اللي عاد كنخدمو بها ان شاء الله باذن الله. المهم ها هي دابا انا باقي ما دابت معايا، غنخليها وغادي هاد الشوكولاط غيذوب غير في ديك السخونيه، هو راه بدا كيذوب، غيذوب غير في ديك السخونيه ديال la crème. المهم هذا هو الكاناش ديالنا بعد ما داب مزيان، شفتوه داب مزيان بحال هكا. دابا غادي نشدو غندير ليه السلوفان، والسلوفان يكون مغطي الشوكولاط منو الشوكولاط direct صافي، ونخليه يبات حتى الغدا ان شاء الله. المهم اللوز ديالنا والكركاع ديالنا هذا من بعد ما لبستو تلبس بداك السكر داك الكراميل، كنديرو هنايا كنفرشو les papiers cuisson تيبرد، وعاد كنهرسو وندوزو في Moulinex ونطحنو. نتلاقاو ان شاء الله. المهم هنايا وجدت كاع داكشي اللي خاصني. داك الكاناش ديال البارح ها هو شفتو راه طربتو، غنخليه هنايا غنردو عاود نردو للثلاجه. المهم شفتو نوريه لكم، ها هو طربتو وغندير ليه السلوفه نرجعو للثلاجه. هنايا عندي هاد la crème fraîche هنايا دايرة 300 غرام، وغندير معاها هاد الجبن تاع الماسكاربون صحابني الريكوتا، شي ما نقول لكم الريكوتا. المهم كندير قياس معلقه كبيرة بحال هكا، المهم هنايا قياس معلقه كبيرة صافي. غادي نطربهم وكلشي عندي بارد، عندي هادي باردة وعندي هادي طاما، كلشي هادشي اللي خرجته من الفريكو ولا كاين حتى هي راه باردة. المهم غنطرب هاد la crème ونتلاقى معكم ان شاء الله. صافي هنا بعد ما طربتها بحال هكا كتكون معايا بحال هكا، هنا كنزيد معاها داك اللي صايبت قبيلة معكم ديال اللوز والكركاع، كنزيد هنا شوية باش هذا كيخلي ديك التقرميله كتبقى في سميتو. نزيد باقي شوية. دابا نخليه هكا على جنب. وهنا داك ال moule اللي كنت صايبت فيه الكيك هزيتو غلفتو بالسلوفان كاملو كله، غلفتو كله كلشي غلفتو كامل بالسلوفان. وهنايا درت الطبقة ديك اللي كانت لتحت نيت هي اللي رديت لتحت وهي اللي تكون الفوق. وهنايا هذا ما تسولونيش حيت مشات لي سميتو، المهم غنعمرهم بهذا. وهذا ديال هذا فيه بحال فيه بحال داك اش نقول لهم دوك الفواكه المعسل دوك الحمرين بحال هكاك، وفيه الريحة بحال تاع الشوينغوم هذا. المهم هادشي كان مشات لي سميتو. وعندي هنا الكريم، عندي الكراميل هنا ها هو وصافي. وهذا درت ال sirop، درت فيه الماء، كاس تاع الماء وكاس تاع سنيده ودرت ليه القهوة. صافي قلت لكم غنسقيها مزيان هكا. صافي غادي نهز داك الكناش ديالنا ديال الشوكولات. صافي كنبدا كنديرهم من الجناب هكا. صافي كنبقى نطلعو هكا شوية مع الجناب. هادشي يبان لكم ولا لا؟ المهم غنطلعو هكا مع الجناب شوية. صافي نشد هذا وانا عندي هنا الوسط، وكنشدو هاد المعلقة كنعوجوها بحال هكا باش هي تنتحكموا فيها. صافي كنديرو هكا. صافي وتنشدو هادو باش يمشي مع الطرفين. كنشد هادو كنديرهم هاد الوسط. وكنحاول نفرقهم فيه باش حتى اللي عندي شي طريف يلقى فيه شوية. صافي نعاود ندير شوية من هذا هنا الفوق. صافي تنعاود ليه هكا. شفت هاد الاخر عاوتاني تنبقى تنورك بحال هكا وغنسقيها. وغنجي تاني هنا وغندير هاد، وديما كنمشي مع الجناب بحال هكا. كنشد هاد المعلقة وكنهز شوية هكا الجناب. كنشد عاوتاني هذا شوية فيه كنديرو هنا. كنشد هاد الاخر كنديرو هنايا. صافي كندير هنا شوية هكا. نديرها هنايا. غادي نزيد ما سقيتها، غادي نسقيها. صافي نبقى هكا تنكمل هاد الجناب تاعو مزيان بحال هكا. تمشي هاد الجنيبات هكا، ديما كنطلعو هاد الجناب حيت هاد الكناش تاع الشوكولاط الكحل هو اللي ما تيخليش لينا. ديك الحشوه اللي كنديرو باش تخرج على برا. صافي ندير دابا هادشي اللي بقى. بحال هكا. صافي كنليسيوها هكا بحال هكا، وكندير هنايا هاد الكراميل. وديما كنحاولوا كاع الجناب نعمروهم باش اللي قطع شي طريف حتى كتوصلوا حقه من اي حاجة، بحال كندير في البسطيله. غادي نشد دابا هادي وغنسقيها في يدي هكا ونغطي بها هنايا. دابا من بعد ما سقيتها كنقلبها وكنغطي بها هنايا بحال هكا. صافي تنبقى تنوريك هكا. كنشد دابا هنايا الجنب هاد البلاستيك كامل وكنغطيها بها وكنخليها تبطل غدا ان شاء الله باذن الله، عاد كنمونطيوها. المهم انا ندخلها للثلاجه. المهم هي شفت ال moule فاش كانت هي فاش رديتها. دابا انا ندخلها للثلاجه غدا ان شاء الله، وفي الصباح وغادي نفينها باذن الله، وتلاقاو معنا ان شاء الله ديك الساعة. يلا الله يسر. السلام عليكم. المهم اليوم هو اللي غنفيني فيه هاد الحلوة ديالنا. كنت صايبت معكم الثلاجة، نديرها بحال هكا. صافي هي بعد ما حيدتها من السلوفان ديالنا هكا شفتوا. صافي غنجي لهاد الجنب كامل نديرو بحال هكا. هذا هو اللي كان في الاول القاع ديال الكيك، دابا ردينا هو اللي وجه ديالها. صافي هنايا عندي داك الكناش تاع الشوكولاط الابيض اللي كنت صايبت معكم داك النهار وخليته، هو اللي غندير غير واحد الطبقة خفيفة هنايا من الفوق، ونعاود ندخلو للثلاجه. نعاود ندخلو للثلاجه حتى يشد راسو. المهم هذه هي الحلوة ديالنا. كنت في راسكم كنت كنمونطيها ودايره التليفون في السيبوره، كيسحابني راه كنصور ساعة في الاخر لقيت راسي ما صورت والو. ان شاء الله شي مرة ندير معكم فيديو خاص غير بهكا يكون فيه كلشي من الاول حتى الاخر. شفتوا لا قوة الله اكبر. ديما هكا تتجي. المهم كنتمنى تعجب الكليانه ديالي. المهم هنايا راه في الرجع ديال قسمت على جوج، هاد الاخرين خليتهم هكا. هذا راه الشوكولات اللي زوقنا به هو اللي جا هكا الفوق. شفتوا هاد الشوكولات هذا. المهم هكا تجي حلوة. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم وديروا واحد like و subscribe وتفعلوا الجرس وهنا تيسالي ال commande ديالنا، والله يجيب الرزق والله يسلم شي commande اخر ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى السيدة حتى يعجبها، وتنقولها joyeux anniversaire لولدها، والله بطولة العمر يا ربي، والله يحفظوا ليها ويسر لها امرها حتى هي.